على مدار السنين اللي فاتت دايمًا أكتر شكوى كانت بتيجي لي من طلبة الثانوي هو إن هم بيتلخبطوا في حالات F وحذفها وبدايلها. عشان كده إن شاء الله بعد الفيديو ده أوعد كل طلبة الثانوية العامة مهما كان الصف اللي هو فيه سواء في أولى أو في تانية أو في تالتة، أوعدكم بعد الفيديو ده مش هتلاقي صعوبات في حالات F وبدايل F وحذفها وكل تفاصيلها. أنا مستر محمد الصاوي ويالّا بينا. أول حالة عندنا هي الحالة الZero، حالة F الحالة الصفرية الzero condition، الحالة الصفرية من F. طيب الحالة الZero دي بتتكوّن من إيه؟ قال لي F بييجي بعديها present simple، present simple، مضارع بسيط، مضارع بسيط. هييجي واحد دلوقتي ها يقول لي إيه، مستر أنا ناسي المضارع البسيط. هاقول لك المضارع البسيط أفكّرك بيه بسرعة كده. المضارع البسيط كان عبارة عن إيه؟ كان عبارة عن الverb كنا بنضيف له اس لو فاكر. مع مين؟ ها؟ أيوه مع he وshe، تمام، وit وإيه كمان؟ وأي اسم مفرد. جميل. طيب ما فيش he وshe وit مفرد يبقى الإيه معانا الinfinitive المصدر مع I وyou وwe وthey وإيه وأي اسم جمع. فكّرتك أهو بالمضارع البسيط ما لكش حجة. يبقى المضارع البسيط باضيف للverb s مع he وshe وit وأي اسم مفرد والمصدر مع باقي الضماير والجمع. يبقى الحالة الزيرو بييجي بعديها إيه present simple present simple وعرفنا التكوين بتاع الزمن. جميل. طب الحالة دي بنستخدمها عشان إيه؟ فاكر المضارع البسيط كنا بنستخدمه ليه؟ استخدامات المضارع البسيط؟ أيوه، أيوه تمام. نفس استخدام المضارع البسيط هو استخدام الحالة الزيرو. يعني إيه؟ بتعبّر عن facts حقائق وgeneral truth معلومات عامة وحقائق عامة. يبقى المضارع البسيط زي ما كان بيستخدم في الحقائق، وكمان الحالة الزيرو بتستخدم في الحقائق. طيب تعالَ نشوف مع بعض أمثلة. أول مثال بيقول إيه if you put a piece of iron in water it sinks. بيقول لك لو حطيت قطعة من الiron الإيه الحديد في المَيّة it sinks يعني sink يعني يغوص. طيب جميل. إيه الملاحظات اللي عايزين نقولها على الحالة دي بقى؟ طبعًا بما أن لو حطيت حديد في المَيّة هيغوص، دي معلومة، دي حقيقة، تمام، يبقى دي حالة زيرو. جميل. تعالَ نبُص مع بعض كده. بُص put الverb put ده ماله؟ في المصدر ليه؟ لإن معايا الضمير you، تمام. وهنا بقى في اس ليه في sinks؟ عشان معايا it، عشان كده حطيت اس في sinks. يبقى خلّي بالك أول خطوة وإحنا بنفكّر في الحالة الزيرو بنقول لأ عندي هنا مضارع بسيط في الجملة الأولى ومضارع بسيط في الجملة التانية، تمام. يعني نعمل إيه؟ هتشوف الضمير بتاعك، الفاعل بتاعك أو الضمير بتاعك هنا you هتاخد مصدر، هنا في إيه it هنضيف للverb is. تعالَ نشوف مثال كمان. بيقول لي if water freezes it becomes ice. لو المَيّة اتجمدت هتتحول لتلج. لاحظنا إيه هنا برضه؟ المَيّة مفرد عشان كده حطينا is. جميل. وفي الناحية التانية it برضه فالverb become هيبقى فيه is نفس الكلام. ودي برضه ما تنساش دي fact حقيقة. تعالَ نشوف مثال كمان. بيقول لي if you heat water لو سخنت المَيّة it boils. لو سخنت المَيّة هتغلي، ما دي حقيقة، سخنتها هتغلي، تمام. إيه الملاحظات اللي عاوزين نقولها بقى هنا؟ هنا برضه نفس الحكاية، هنا الpresent simple المضارع البسيط heat الفعل في المصدر ليه؟ عشان معايا الضمير you، وهنا حطينا اس في boils ليه؟ عشان معايا it. جميل. تعالَ نشوف بقى المثال ده كمان ويقول لي إيه if you don't water plants they die. لو أنت ما رويتش النباتات هتموت. جميل. برضه دي تعتبر معلومة حقيقة. لو ما رويتش الزرع أو النباتات هيحصل لها إيه؟ هتموت. برضه هنا نفينا بdon't عشان معايا you في مضارع بسيط بانفي بdon't وdoesn't لو فاكر، وهنا في you فهانفي بdon't. طيب والناحية التانية برضه معايا الفعل في المصدر عشان الضمير بتاعي they. تعالَ نشوف كده في صيغة السؤال لمّا نسأل سؤال في الحالة الزيرو. بيقول لي إيه does wood float if you put it in water. هل الخشب هيطفو لو حطيته في المَيّة؟ لاحظنا سألنا بمين؟ سألنا بdoes. ليه سألنا بdoes؟ عشان إحنا في مضارع بسيط، ما تنساش إن if هنا جات في النُص، فبالتالي مضارع بسيط قبلها سألنا بdoes وفاعل وراه الفعل في المصدر. لمّا كنا بناخد السؤال في المضارع البسيط بنسأل بdo أو does فاعل مصدر. هنا استخدمنا does عشان الخشب مفرد، والناحية التانية
you put حطينا put برضه في المصدر عشان معانا ضمير you. يبقى دلوقتي الحالة الزيرو بتعبّر عن facts حقائق وgeneral truth يعني معلومات عامة وحقائق عامة وحقائق علمية كمان. طيب تعالَ نشوف مع بعض بعد كده بيقول لي إيه، بيقول لي كمان إن الحالة الزيرو بتعبّر عن الhabits العادات، بتعبّر عن الhabits. تعالَ نشوف مثال كده زي بالضبط الإيه، زي ما المضارع البسيط اللي بيعبّر عن الحقائق والعادات. بيقول لي إيه if he feels tired لو هو حَس إن هو مُرهَق he often drinks coffee لو حَس إن هو مُرهَق he ها he often غالبًا ما بيشرب إيه، بيشرب قهوة. لاحظنا إيه في الجملة التانية؟ كلمة often فاكر often usually sometimes وalways وevery كل فاكر الكلمات دي؟ أيوه دي الكلمات بتاعة العادات في المضارع البسيط. عشان كده في العادات غالبًا هنلاقي كلمة من الكلمات الدالة على المضارع البسيط أو العادات في الجملة التانية من if اللي بتعبّر عن العادات. كده برضه إحنا في حالة 0 حطينا اس هنا عشان معايا he وهنا معايا برضه he في الناحية التانية عشان كده حطيت اس برضه، والحالة دي 0 برضه بس تعبّر عن إيه، عن الhabits العادات. تعالَ نشوف مثال كمان if they feel hungry they sometimes order pizza هم لمّا بيحسّوا إن هم جعانين أحيانًا بيطلبوا بيتزا. لاحظنا برضه كلمة sometimes في الجملة التانية عشان كده استخدمنا مضارع بسيط في الناحيتين عشان دي عادات habits. مثال كمان if we feel bored لو حسينا إن إحنا bored يعني إيه bored؟ يعني حاسين بالملل لو زهقانين يعني we always go for a walk دايمًا بنروح نتمشى. يبقى دي برضه كلمة always من الكلمات الدالة على العادات عشان كده تبقى حالة 0 لأنها بتعبّر عن إيه، عن habits. يبقى كده ببساطة الحالة الزيرو بتعبّر عن إيه، facts وhabits وشُفنا الأمثلة. ما تنساش إن if بتساوي when في الحالة الزيرو فقط. خلّي بالك في الزيرو يبقى إيه، في الحالة الصفرية if بتساوي when لو شِلنا if كلّها هنا وحطينا مكانها when أوكي تمام. يبقى كده مع بعض إحنا خلّصنا الحالة الزيرو من if اللي هي مضارع بسيط، مضارع بسيط، ويالّا بينا نروح للحالة الأولى من if. first conditional الحالة الأولى من if اللي بييجي بعديها إيه؟ if بييجي بعديها present simple برضه شبه الزيرو بس الناحية التانية will ومصدر، can ومصدر، may ومصدر، يا will يا can يا may. يبقى حالة أولى first conditional حالة أولى مضارع بسيط will ومصدر، can ومصدر، may ومصدر، ال3 ينفع إن إحنا نستخدمهم. طيب أول حاجة بيقول لي بتعبّر عن إيه بقى؟ بتعبّر عن future possibilities يعني احتمالات في المستقبل، احتمالات فين؟ في future هنا بنتكلم في المستقبل، احتمالات في المستقبل. تعال نشوف مثال كده مع بعض if you study hard لو أنت ذاكرت بجد you will pass the exam هتنجح في الامتحان. لو أنت ذاكرت مضارع بسيط أهو، خلاص مع you مصدر. طيب والناحية التانية will pass will ومصدر pass the exam هتنجح في الامتحان. لو ذاكرت هتنجح، ده الكلام ده إمتى؟ في المستقبل. تمام؟ في مثال كمان if the weather is nice tomorrow لو الجو بكرة كان كويس، خُد بالك باتكلم في بكرة أهو في future مضارع بسيط is we will go for a إيه to the beach we will go to the beach هنذهب إلى إيه الشاطئ. يبقى مضارع بسيط برضه وله مصدر عشان بنتكلم على future. مثال تاني if it rains لو الدنيا شتت we may cancel the trip لو الدنيا شتت في المستقبل we may cancel the trip احتمال نلغي الرحلة. برضه هنا مضارع بسيط حطينا اس ليه؟ عشان it ما تنساش وmay هنا استخدمناها عشان أضعف شوية من will. الفرق بين may وwill إن هنا إيه may أقل احتمالية مش أكتر. يبقى هاستخدم can يا may يا will بس هي may بس إيه كل حكايتها إن هي أضعف إيه احتمال ضعيف شوية بس مش أكتر. بس مش هيتسأل عليها في الامتحانات يعني. تعال نشوف مع بعض بعد كده بيقول لي إيه بقى، خلّي بالك بنستخدم if في الحالة الأولى في حالة النصيحة والأمر والنهي. تاني if الحالة الأولى بتستخدم إيه تاني مع إيه، مع أمر ونصيحة ونهي. مش فاهم الكلام ده إيه، تعال نشوف مثال if you feel sick لو أنت حسيت أنت sick يعني مريض طبعًا، لو أنت حسيت أنت مريض you should see a doctor. بُص هنا حطيت should ومصدر ليه، عشان دي حالة بتعبّر عن إيه، عن advice إيه، نصيحة.
if you feel ill sick you should see a doctor. يبقى دي حالة نصيحة، يبقى عندك ممكن يبقى حالة نصيحة أحط should ومصدر الناحية التانية، مش لازم will بقى، أنا بانصح. أو ممكن كمان في الحالات الأمرية، بمعنى if you see علي، لو شُفت علي give him this pen، ادّي له القلم ده، give him ادّي له، أو tell him قُل له، أخبره يعني. يبقى هنا في الإيه، في الحالة الأمر، هنا order، هنا order أمر، وطلع أمر خُد بالك بعد الكومة على طول هنحط إيه، هنحط مصدر عشان يبقى الأمر لو فاكر الأمر إزاي بأمر حد، باخلّي أجيب الفعل فين، في المصدر في أول الكلام، عشان كده قُلت إيه give him، أو ممكن أقول له tell him وهكذا. يبقى نصيحة وorder أمر كمان. عندنا إيه تاني بقى، بيقول لي if the dog barks، كلمة bark ده verb bark معناها إيه، يهوهو. if the dog barks لو الكلب هوهو، don't run، ما تجريش، هنا أمر إيه، أمر منفي don't run. يبقى لو نصيحة should ومصدر الناحية التانية، لو ها أمر مُثبت هاستخدم مصدر على طول give زي المثال التاني، ولو كان أمر منفي don't run، don't وراها مصدر على طول. وكده يبقى اتكلمنا على if الحالة الأولى في اللي بييجي بعديها will وكان وmay ومصدر، والجملة الأولى مضارع بسيط، وممكن نستخدم الحالة الأولى برضه في الإيه، في الأمر والنصيحة والطلب، زي ما شُفنا إيه الأمثلة اللي معانا زي should ومصدر الناحية التانية، أو verb في المصدر، أو don't وراها مصدر برضه في حالة الإيه، الأمر بس المنفي. تعالوا بعد كده نشوف حاجة اسمها بدايل if في الحالة الأولى. بدايل if في الحالة الأولى، عندي كلمات زي إيه بقى، كلمات بتحل محل if، as long as، حاجة اسمها provided that، وكمان عندي providing that on condition that. تاني as long as provided that providing that on condition that. إيه الحكاية؟ قال لي كل ال4 كلمات دول بيحلّوا محل if في الجملة وشكرًا. يعني إيه؟ يعني بدال كمعنى بس. يعني لو قال لك if you study، لو أنت ذاكرت حطيت مكانها واحدة من 4 نفس المعنى هيدّيني لو إيه، لو ذاكرت برضه. يبقى دلوقتي ال4 بدايل دُولة كل الحكاية إن هم بدايل if، بس خلّي بالك بديل if في الحالة الأولى في الحالة الأولى، تمام كده؟ الحالة الأولى بس. طيب تعالَ نشوف مثال. he will join the team provided that he trains hard. هو هينضم للفريق لو اتمرّن بجد. يعني ممكن أشيل إيه، أشيل provided that وأحط if عادي، تمام، عشان هي بديلة نفس المعنى. مثال تاني I'll lend you the money as long as you pay me back. أنا هاسلّفك الفلوس لو أنت إيه، لو أنت رجّعتها. طيب برضه as long as بتساوي if. واحدة كمان you can use my car. أنت ممكن تستخدم العربية بتاعتي on condition that، معناها لو برضه you drive carefully، لو سُقت بحرص، يبقى برضه بتساوي if. إذًا الكلمات دي كلها معناها إيه، معناها لو، يعني بتساوي if نفس المعنى في الحالة الأولى، دي بدال if. يعني في الامتحان لو كانت جملة اختيارات مدّيها لي أو rewrite مثلًا، وعاوز يحُط لي مثلًا، عاوز يحُط اختيارات وما فيش if في الاختيارات وجملة معناها لو، كلام معناه لو عمل كذا يحصل كذا، هنحُط مثلًا كلمة من ال4 بدل if. والwrite برضه لو حَط لي if وجملة وجملتين في المضارع البسيط، أو في المضارع البسيط والمصدر حالة أولى يعني، بين قوسين حَط كلمة من ال4، كل اللي أنا عليّا أعمله هاشيل if وأحُط مكانها كلمة من ال4 بس بدون تعديلات في الجملة، لإن if زي ما قُلنا بيساوي ال4 كلمات دول في الحالة الأولى كبدايل. بعد كده بقى عندنا إيه، جزئية خطيرة جدًا وهي كلمة in case. in case اللي معناها في حالة. طيب in case دي بييجي بعديها إيه، in case دي بييجي بعديها جملة. in case بييجي بعديها جملة، يعني تعتبر بتساوي if بالضبط. in case بييجي بعديها جملة بتساوي if. تعالَ نشوف أمثلة عشان نفهم أكتر. بيقول لي إيه، I'll take an umbrella if it rains. I'll take an umbrella if it rains. أنا هاخد الشمسية لو الدنيا شتت. جميل. مثال كمان I'll take an umbrella in case it rains. الله! كده if بتساوي in case تقريبًا بيساووا بعض، بس في فرق بسيط إيه، ركّز معايا فيه دلوقتي. in case هنا حلِّت محل if، تقدر بتقول بيساوي بعض لإن بييجي وراهم جملة، الاتنين بييجي وراهم جملة. جملة يعني فاعل، فعل subject وverb. طب في فرق بينهم؟ في فرق. بُص كده معايا، بيقول لي إيه بقى، الجملة الأولى اللي فيها if معناها لو شَتِت هاخد الشمسية. يعني إيه لو شَتِت هاخد الشمسية؟ يعني لو الدنيا شَتِت في حالة الشتا، أنا هاخد الشمسية. يعني لو شَتِت
يعني طلعت من الشباك لقيت الدنيا بتشتي، هاخد شمسية وأنزل آخدها معايا. دي إيه؟ دي F. يبقى F كده شرط إن الدنيا تشتي عشان آخد الشمسية معايا. بُص بقى in case بقى هاخد الشمسية احتياطي علشان الدنيا لو شَتِت. يعني إيه؟ يعني ممكن الجو يبقى لسه في شمس عادي طالعة، فأنا آخد الشمسية معايا ونازل أقول لك إيه، على فكرة I'll take an umbrella in case it rains عشان لو شَتِت والّا حاجة احتياطي. يبقى أنت الفكرة فين؟ إن F شرط أخداني الشمسية ألاقي الدنيا بتشتي دلوقتي، عشان كده آخدها. لكن in case مش شرط الدنيا بتشتي، أنا باخدها احتياطي بأمِّن نفسي حتى لو الدنيا لسه ما شتتش، فأنا هاخد الشمسية معايا. ده الفرق بين in case وif. فرق بسيط بس نخلّي بالنا منه. عندنا بقى حاجة تانية اسمها إيه، اسمها in case of، ودي بقى إيه، دايمًا الطلبة بتتلخبط فيها، عاوزكم تركّزوا معايا في الجزئية دي عشان مهمة أوي، أوي، أوي. معناها في حالة برضه، بس دي بييجي وراها شِبه جملة. مستر يعني إيه شِبه جملة؟ مش فاهم. بُص كده معايا، قال لي يعني ممكن الكلام يبدأ بإيه، بverb مضاف له ing أو بgerund يعني أو noun. لقيت الجملة بادئة بing أو noun تبقى شِبه جملة؟ لأ مش شرط لسه. ركّز كده معايا، لازم ما يجيش بعد الnoun، لازم ما يجيش بعد الnoun أو الverb ing ما يجيش بعديه verb. يعني لو لقيت verb بعد الnoun ing تبقى إيه، للأسف هتبقى جملة. يبقى ببساطة كده الفرق ما بين الجملة وشِبه الجملة هو وجود الverb. يعني بدأت الكلام بتاعي بدأ بing أو noun وبس على كده، يبقى دي شِبه جملة. لقيت بعد الnoun والing verb بقت جملة. بُص المثال ده، if you study لو أنت ذاكرت. جميل، دي إيه دي بقى؟ دي اسمها جملة ليه؟ لإن في you فاعل subject وفي الverb study أهو فاعل، يبقى اسمها جملة. تعال نشوف كده لو عاوز in case. بُص كده in case of studying hard. بُص studying hard كده، studying hard جه بعديها حاجة studying hard، أدي verb ing وأدي صفة، خلص الكلام. إذًا دي اسمها شِبه جملة عشان ما فيهاش إيه، عشان ما فيهاش verb. يبقى in case of وراها إيه، شِبه الجملة. معناها إيه، في حالة. خلاص، يبقى ing أو noun بس ما اوعى ييجي وراها verb يضحك عليك. الناحية التانية برضه will مصدر عادي، لإن in case of تعتبر بتساوي if في الحالة الأولى برضه. in case of studying you will pass the exam مثلًا، هتنجح في الامتحان. يبقى دلوقتي in case بييجي وراها جملة، ما تنساش in case of بييجي وراها شِبه جملة، والاتنين بمعنى واحد، وخلّي بالك منهم إن هم بدايل if برضه في الحالة الأولى. تعالَ مكملين مع بعض، وفي كلمة جديدة وعلينا اسمها unless. اسمها إيه؟ unless. إيه unless دي؟ معناها if not. يعني إيه if not برضه؟ معناها لو لم. متلخبط لسه؟ طيب تعالَ نشوف مثال كده ونشوف unless معناها إيه. unless they win the match they won't celebrate. إيه الجملة دي بقى؟ unless هنا معناها if not يعني لو لم، بتدخل على الجملة تنفيها. unless they win لو ما إيه، ما فازوش بالماتش. لو ما فازوش بالماتش they won't celebrate مش هيحتفلوا. يبقى unless كل اللي بتعمله بتدخل على الجملة تنفيها فقط لا غير. طب غير معناها يعني إلى حالة النفي. تعالَ نشوف مع بعض بقى، بعد ما شُفنا unless اللي معناها لو لم، هنشوف أول طريقة من حذف if وهي إيه، حذف if في الحالة الأولى. حذف if حالة أولى، وبيقول لك إيه، هنحط should وبعد كده الsubject الفاعل، بعد كده المصدر، والناحية التانية will مصدر عادي زي ما إيه، زي ما إحنا عارفين في الحالة الأولى will مصدر الناحية التانية. طيب يبقى حذف if في الحالة الأولى بنعمل إيه، بنجيب should في الأول مكان if، وبعد كده الفاعل عادي ونجيب فعل في المصدر. طيب تعالَ نطبّق على مثال. if he eats too much لو هو بياكل كتير he will feel sick. هيتعب أو هيمرض يعني. if he eats too much he will feel sick. طب دلوقتي إيه المطلوب مني؟ عاوز أحذف if دي كده أهو، تمام، عاوز أحذف if أحط مكانها إيه، أحط مكانها should. طب أهي بُص كده، حطينا should أهي مكان if تمام، وبعد كده نجيب الفاعل بتاعي اللي هو he ما فيش مشكلة، بس لاحظت إيه، eats شِلنا منها الS وجبنا الفعل فين، في المصدر. يبقى حذف if في الحالة الأولى should فاعل مصدر، ما فيش أسهل من كده. هنشيل if ونحط should ونجيب الفاعل بتاعي ونجيب الفعل في المصدر. هنشيل طبعًا eats هنا هنشيل منها الS، فبالتالي هاجيب eat she should he eat too much واكمل جملتي عادي. وبعد ما خلصنا الحالة الزيرو الحالة الأولى وبدايل if وحذف if في الحالة الأولى، ناخد فاصل قصير ونرجع تاني نشوف الحالة التانية والحالة التالتة.
ورجعنا لكم تاني الحالة التانية والتالتة من حالات if. وقبل ما نخش في تفاصيل الحالة التانية، عاوز أقول لكم على معلومة خطيرة جدًا. الحالة التانية والتالتة من أهم حالات if وفيها تفاصيل كتير وفيها تريكات، وأكتر حالتين بييجوا في الامتحانات على طول. فأكتر حالتين هنشوفهم في الامتحانات الحالة التانية والتالتة، علشان مليانين أفكار وتريكات مستوى عالي من التفكير يعني. عاوزكم تركزوا معايا، ويالّا بينا نبدأ بالحالة التانية من if. الحالة التانية من if بييجي بعديها إيه؟ بييجي بعديها past simple، past simple ماضي بسيط، والناحية التانية would ومصدر، could ومصدر، أو might ومصدر. يبقى الحالة التانية من if ماضي بسيط، would ومصدر، أو could أو might. تقدر تستخدم أي واحدة من ال3. طيب، طب الحالة التانية بقى بتعبّر عن إيه يا ترى؟ الحالة التانية بتعبّر عن إيه؟ قال لي الحالة التانية بتعبّر عن unreal or imaginary situations، مواقف تخيلية، مواقف تخيلية وغير حقيقية في المضارع أو المستقبل. مواقف تخيلية في المضارع أو المستقبل. عارف دلوقتي حد يقول لي يعني إيه؟ مش فاهم. يعني هادّيك مثال من ضمن الأمثلة اللي باحب أستخدمها على طول. هنفترض اللي أنت عاوز تجيب موبايل جديد، تمام؟ وطبعًا أسعار الموبايلات كل يوم بتزيد وأسعار غالية. فأنت ما معكش فلوس كفاية إنّك تعرف تجمّع تَمَن الموبايل. فرُحت قدّام المحل وشُفت الأسعار، لقيت الأسعار غالية. فقُلت لنفسك كده إيه، لو معايا فلوس كتير كان زماني اشتريت الموبايل ده. أنت كده عملت إيه؟ أنت تخيّلت. تخيّلت فين؟ في المضارع إنّك لو معاك فلوس وأنت دلوقتي مش معاك فلوس. فبالتالي أنت بتتخيّل في المضارع إن أنت بتفترض عكس الواقع اللي هو أنت مفلِّس طبعًا. لو معاك كان زمانك إيه، اشتريت موبايل. تعالَ نشوف المثال ده ونطبّقه مع بعض. If I had if I had much money I would buy a new car. هنا خلّيناه المثال عربية جديدة. لو أنا معايا فلوس كتير كان زماني هاشتري عربية جديدة. لاحظ had هنا، لاحظ had هنا ده التصريف التاني من الverb have ماضي بسيط. had had لوحدها. عارفك تقول لي ماضي تام، لأ دي had لوحدها هنا، مش had تصريف تالت الماضي التام اللي جه على بالك ده. طيب، يبقى هي if I had ماضي بسيط، الناحية التانية would وإيه، would ومصدر. يبقى دي حالة تانية من if لو معايا فلوس كنت هاشتري عربية، صح؟ طب خلّي بالك بقى المعلومة دي بيقول لك إيه but I don't have much money، بس أنا معييش فلوس. خُد بالك من don't دي عشان ممكن يتسأل فيها في الامتحان. يقول لك if I had much money I would buy a new car. This means ده معناه إيه؟ إن أنا ما معييش فلوس دلوقتي والّا ما معييش فلوس امبارح أو في الماضي؟ لأ، هاقول له معييش فلوس دلوقتي. لإن الحالة التانية هنا ماضي بسيط would ومصدر، بتعبّر عن مواقف تخيلية في المضارع، فبالتالي عكس الواقع. عشان كده أنا مش معايا فلوس دلوقتي. مش معايا فلوس دلوقتي. ركّز في الحتّة دي عشان عليها سؤال مهم في الامتحان. تعال نشوف مع بعض بقى ملحوظة برضه إيه، ناس كتير بتغلط فيها. فاكر الأفعال read، cut، put، cost، hit؟ الأفعال دي في عامل مشترك ما بينهم، فاكره؟ ها، افتكر كده؟ التصريف الأول زي التاني، زي التالت طبعًا. بس أنا مش موضوعي دلوقتي التصريف التالت. عاوزك تركّز معايا على التصريف التاني، الأول زي التاني، يعني cut، cut، put، cost، cost. طيب إيه الفكرة بقى هنا؟ الفكرة في الامتحان إنه بيضحك عليَّ وإيه، ويجيبها لي بعد المفرد، بعد الإيه، بعد مفرد أو he وshe وit. يقول لي مثلًا he cut it cost وهكذا. وبالتالي أنا في الامتحان بيتضحك عليَّ أو بافكّر إن الفعل ده في المضارع، وللأسف الفعل بيبقى فين؟ ها، في الماضي. ليه بقى؟ فاكر، فاكر لمّا كنا بنقول مع he وshe وit وأي اسم مفرد بنحط الفعل إيه، نحط الفعل is. وهنا بُص if the mobile cost. هنا cost لو كانت في المضارع كان زمان فيها إيه، فيها is. هي ما فيهاش is ليه بقى؟ عشان هي في الماضي البسيط. يبقى أول ما ألاقي أفعال cut وput وread وcost والأفعال دي كلها التصريف الأول والتاني زي بعض، والاقي قبليهم مفرد أو he وshe وit، فبالتالي يبقى الفعل ده فين، في الماضي. فهنا cost في الماضي، فالناحية التانية would والمصدر. if the mobile cost too much، لو الموبايل كان بيتكلف فلوس كتيرة I wouldn't buy it، ما كنتش هاشتريه. هنا خلّي بالك من الأفعال دي لمّا تيجي مع مفرد أو he وshe وit وما فيهاش is، إذًا الأفعال دي فين، في الماضي. الأفعال التصريف الأول والتاني زي بعض، ما تنساش. بعد كده تعالَ نروح مع بعض بقى إيه، لبدايل if في الحالة التانية.
بدايل if في الحالة التانية. فاكر الحالة الأولى؟ فاكر الحالة الأولى؟ ها؟ as long as provided that providing that فاكر؟ وon condition that طبعًا. طبعًا إحنا خلّصنا الحالة الأولى ودلوقتي إحنا في الحالة التانية. يا ترى إيه الكلمات اللي تحل محل if في الحالة التانية؟ أول كلمة عندنا اسمها إيه؟ imagine. imagine أو ممكن أحط that ممكن ما أحطش براحتي. imagine that أو imagine على طول وراها إيه؟ الجملة. imagine دي معناها لو بس في الحالة التانية. supposing that supposing that معناها مفترضًا أن. مفترضًا أن أو تقدر تقول معناها لو برضه if بس في الحالة التانية. وsuppose that برضه معناها افترض أو معناها لو في الحالة التانية. يبقى إيه هي بدايل if في الحالة التانية؟ imagine supposing suppose. imagine supposing suppose دي if بدال إيه if في حالة إيه في الحالة التانية. تعال نشوف مثال كده. suppose we didn't have the internet معناها إيه؟ معناها لو إحنا ما عندناش إنترنت. خد بالك إيه حالة تانية didn't have ماضي بسيط أهو. how would life change إزاي الحياة هتتغير؟ يبقى ماضي بسيط would مصدر. كل الحكاية إن أنا لو شِلت suppose دي وحطيت if هتبقى الجملة شغالة عادي. بس دي بديلة if في الحالة الكام؟ في الحالة التانية. ماضي بسيط ها would والإيه؟ would والمصدر. جميل. تعال نشوف مثال كمان. supposing that نفس الكلام. you found a job in Cairo معناها لو لقيت افترض مفترضًا أن أو لو لقيت شغل في القاهرة what would you do هتعمل إيه؟ برضه would ومصدر الناحية التانية. imagine we had much money where would we travel يعني إيه؟ تخيل كده لو معانا فلوس كتير هنسافر فين؟ ها، تمام كده؟ دي برضه إيه، أدي ماضي بسيط would ومصدر الناحية التانية وimagine هنا بتحل محل if في الحالة التانية. يبقى ببساطة كده بدال if في حالة تانية آخر مرة imagine supposing suppose ممكن أحط that ممكن ما أحطهاش عادي جدًا، ممكن نستخدمها أو ما نستخدمهاش that. طيب بعد كده عندنا إيه بقى؟ بيقول لي حذف if في حالة تانية ودي أخطر حالات if في الحذف. أخطر حالة في حذف if في الحالات كلها هي الحالة التانية، ركّز معايا. طيب أول حاجة فاكر حذف if في الحالة الأولى؟ should فعل مصدر. الحالة التانية نفس الكلام should فعل مصدر. يعني ممكن أحذف if في حالة تانية برضه شبه الأولى بالضبط should subject infinitive should فعل مصدر والناحية التانية would المصدر. أول شكل من حالات حذف if في حالة تانية should فاعل مصدر شبه الحالة الأولى بالضبط should فعل مصدر. طب إيه الشكل التاني؟ طيب عندي had فاعل برضه بس بعديها noun had فاعل noun والناحية التانية would مصدر. جميل. الشكل التالت where وده أخطر واحد فيهم where فاعل to مصدر where فاعل to مصدر والناحية التانية would ومصدر. طيب دلوقتي تعالوا مع بعض ناخد مثال ونطبّق عليه شكل الإيه، حذف if في ال3 حالات دول أو ال3 أشكال دول. أول المثال بيقول إيه بقى if he had much money he would buy a new car المثال بتاعنا. أول شكل تعالَ نطبّق كده إيه should الأول. هنعمل إيه؟ هنجيب should في الأول جميل، ونجيب الفعل بتاعي he تمام، ركّز بقى إيه إن had هنا هتتحوّل لإيه، هتتحوّل لمصدر should he have much money الجملة التانية ما فيش مشكلة فيها. يبقى أول حاجة should فاعل مصدر. طب إيه كمان؟ عندي had فاعل noun. إيه اللي هنعمله؟ هنعمل مقص بس ما بين مين؟ ما بين had وhe. بصوا had وhe عملنا مقص ما بين إيه؟ had وhe فبالتالي had he much money يبقى had he هنا جه وراها إيه؟ الnoun الفلوس. بقت الجملة إيه؟ التانية دي معناها إيه؟ had he much money معناها لو عنده فلوس بالضبط. يبقى بدأنا بhad في الأول بس وراها اسم، خلّي بالكم وراها اسم noun والناحية التانية would مصدر ما فيش مشكلة. ده الشكل التاني من حذف if. الشكل التالت where فاعل to مصدر where he to have where فعل to مصدر والناحية التانية ما فيش مشاكل زي ما قُلنا، ما فيش أي إيه، ما فيش أي تغيير. يبقى تاني حالات حذف if في حالة تانية 3 أشكال should فاعل مصدر شبه الأولى where فاعل to مصدر 3 had فاعل noun had فاعل noun وخلّي بالك noun دي عشان إيه، عشان في الحالة التالتة في حاجة هتتغيّر كمان شوية هاقول لك عليها. دي حذف if في الحالة التانية وال3 أشكال. تعالَ أفكّرك مع بعض كده فاكرين if I were you بتاعة زمان دي؟ أيوه هي if I were you لو أنا مكانك I would say يا دكتور would مصدر. فاكرين كنا الحالة دي بنستخدمها في الإيه، في الadvice في النصيحة.
if I were you I would see a doctor لو أنا مكانك كنت هازور الدكتور. طب مالها حالة if بتاعة النصيحة دي؟ ما إحنا عارفينها قديمة if I were you. تعرف دي ممكن أحذف if برضه فيها، ممكن أعمل كده أهو. طب حذفت if هاعمل إيه؟ هاعمل مقص، بُص كده هتبقى عاملة إزاي؟ where are you ودي في ناس كتيرة ما تعرفهاش ومش مشهورة أوي يعني. where are you يبقى if I were you ممكن أحذف if وأقول إيه؟ where are you دي برضه حذف if في حالة النصيحة، حذف if في حالة النصيحة. طيب يالّا بينا نكمّل ونشوف إيه اللي بعد كده. ندخل بقى الحالة التالتة الthird conditional الحالة إيه، التالتة اللي كان بييجي بعديها past perfect الماضي التام، الماضي الإيه، الماضي التام والناحية التانية would have تصريف تالت. واحد يقول لي: مستر مش فاكر الماضي التام، هافكّرك had past participle ده مين ده؟ ده الماضي التام ها. past perfect had تصريف تالت. والناحية التانية إيه، في 3 حاجات الناحية التانية would have تصريف تالت، 3 حاجات، هي حالة تالتة والناحية التانية 3 حاجات إيه ما تنساش، يبقى الحالة التالتة ماضي تام would have past participle دي الحالة التالتة بتاعتنا. طب الحالة التالتة بتعبّر عن إيه؟ قال لي بتعبّر عن الregrets الندم والpast results والنتايج في الماضي. طب نمسك بس الندم ونفهم مع بعض يعني إيه ندم؟ يعني أي حاجة كانت نِفْسك تحصل في الماضي وما حصلتش، بنستخدم الحالة التالتة. يعني السنة اللي فاتت ما ذاكرتش كويس وجِبت مجموع مش كويس، فقُلت إيه السنة دي، لو كنت ذاكرت السنة اللي فاتت كويس كان زماني جِبت مجموع. أنت بتعمل إيه، بتندم، بتندم على اللي فات. إذًا الحالة التالتة لازم تكون حصلت وبتندم عليها، حاجة حصلت في الماضي وباندم عليها. عشان كده الحالة التالتة ماضي تام والناحية التانية would have past participle. وتعالَ نشوف مثال مع بعض. طبعًا إيه، ندم أو تخيُّل عكس ما حدث في الماضي. ندم أو تخيُّل عكس ما حصل في الماضي. تعالَ نشوف مع بعض if he had worked harder لو هو كان ذاكر بجد أو اشتغل بجد he would have succeeded would have تصريف تالت كان زمانه إيه، نجح. لو كان ذاكر بجد كان زمانه نجح. بس هو إيه، شوف كده بُص معايا but he didn't work harder and didn't succeed بس هو ما ذاكرش بجد في الماضي خلّي بالك didn't didn't و didn't succeeded ما نجحش. تمام كده؟ يبقى حالة تالتة ماضي تام وده في تصريف تالت بتعبّر عن ندم في الماضي وما تنساش هي عكس اللي حصل في الماضي. هو إيه، لو ذاكر بجد كان زمانه إيه، نجح فبالتالي هو ما ذاكرش وبالتالي لم ينجح في الماضي. طب مثال كمان if she had left early if she had left early لو كانت مشيت بدري she would have caught the bus كان زمانها لحقت الباص. بس للأسف هي إيه، بُصّوا but she didn't إيه but she didn't leave early and didn't catch the bus هي ما مشيتش بدري وما لحقتش الباص، كل الكلام ده فين، في الماضي. فأنا الكلام ده كله حصل في الماضي وأنا بافترض عكس اللي حصل في الماضي. تمام، يبقى حالة تالتة بتعبّر عن ندم، حاجة حصلت في الماضي وافترض عكسها، وما تنساش would have تصريف تالت الجزء التاني، 3 حاجات ومعايا ماضي تام والناحية التانية would have تصريف تالت، دي الحالة التالتة من if. بعد كده برضه آخر مثال مع بعض اللي هو إيه، صيغة الاستفهام برضه what would have happened بُص كده if جات في النُص عشان في ناس بتتلخبط لمّا if تيجي في النُص. كل الحكاية إن الجملة التانية في المعادلة بتاعة if بتيجي في الأول، فبالتالي باقول إيه what would have happened يا ترى إيه اللي كان هيحصل if you had a lot of money هنا خُد بالك had دي ده الماضي التام had تصريف تالت had ماضي تام الإيه had وبعديها past participle ده الماضي التام. يبقى إيه اللي كان ممكن يحصل لو أنت كان معاك فلوس كتير؟ الكلام ده فين؟ في الماضي، حاجة في الماضي باتكلم عليها، عشان الحالة التالتة بتعبّر عن ماضي. ويالّا بينا نروح لحذف if في الحالة التالتة. حذف if حالة تالتة بنبدأ بhad وبعد كده subject وبعد كده past participle والناحية التانية would have past participle. يبقى حذف if حالة تالتة had فاعل تصريف تالت والناحية التانية would have تصريف تالت. تعالوا نطبّق بمثال if he had got up early لو هو صحى بدري he would have attended the meeting كان هيحضر الاجتماع. عندنا هنا had تصريف تالت had got والناحية التانية would have تصريف تالت زي ما إيه، قُلنا على الحالة التالتة. طيب هنعمل إيه لمّا نحذف if بقى؟ كل اللي إحنا هنعمله هنشيل if كده وهنعمل مقص. هنعمل إيه، هنجيب had هنا في الأول وبعد كده he الضمير بتاعي، فتبقى had he وبعد كده التصريف التالت زي ما هو had he got. يبقى كل اللي عملناه في الحالة التالتة
إن إحنا عملنا مقص ما بين had والإيه، والفاعل بتاعه وشِلنا if، فبالتالي الجملة هتبقى had فاعل past participle حذف if على تالتة had فاعل تصريف تالت. عاوز أقول لك على ملحوظة مهمة جدًا، اوعى تتلخبط في حذف if في حالة تانية وتالتة، الفرق بينهم إيه، إن في الحالة التانية had وراها subject وبعد كده إيه noun فاكر؟ يبقى الحالة التانية had فاعل وnoun، الحالة التالتة had وبعد كده subject وبعد كده past participle. يبقى نركّز على إيه، معايا تصريف تالت يبقى دي حالة تالتة، معايا noun يبقى حالة تانية من if. اوعى تتلخبط ما بين الحالة التانية والتالتة من if. طيب تعالَ نروح بعد كده بقى إيه، لحاجة اسمها but for without. اسمها إيه؟ but for without. but for معناها لولا، without معناها بدون. but for لولا without معناها بدون. بييجي وراها حاجة اسمها إيه؟ شِبه جملة، بييجي وراها شِبه جملة. شِبه الجملة قُلنا مع بعض إن هي يا إما verb plus ing يا إما noun، بس اوعى تحط بعديها verb، اوعى تحط بعديها verb، هو ing أو noun بدون verb، عشان لو حطينا verb بقت sentence يعني بقت جملة، اوعى تحط verb، فبالتالي دي شِبه الجملة بتاعتي. تعالَ نشوف أمثلة كده. طبعًا معظم بيقول لك إيه، باستخدمه في الحالة التانية والتالتة. غالبًا بنستخدم but for without في الحالة التانية والتالتة غالبًا. تعالَ نشوف مثال unless، فاكر unless اللي معناها لو لم؟ you had studied hard، لو ما ذاكرتش بجد you wouldn't have succeeded، ما كنتش هتنجح. جميل. طب إيه اللي عاوزين نعمله؟ عاوزين نشيل unless ونحط مكانها إيه but for أو without. تعالَ نشوف without كده without. طب حطينا without نعمل إيه؟ قال لي تحوّل الجملة دي لشبه جملة، هنعمل إيه؟ هنجيب الverb study ونحط له ing يبقى without studying بدون المذاكرة وhard وأكمّل الجملة بتاعتي التانية ما فيش مشكلة. يبقى عشان أحوّل الجملة لشبه جملة كل الحكاية اللي أنا عملتها جِبت verb plus ing عشان أحوّلها. طيب تعالَ نشوف مثال كمان unless you helped me I would fail، لو ما كنتش ساعدتني كان زماني إيه، سقطت. طب تعالَ نشيل إيه، نشيل كده unless ونقول إيه but for but for your help but for your help لولا مساعدتك. بُص لولا عملت إيه بقى، جِبت but for وراها إيه your help دي الnoun هنا إيه، اسم، هنا noun عشان هنا قُلت إيه شبه جملة يا noun يا إيه ing ما تنساش. يبقى but for your help لولا مساعدتك without studying بدون مذاكرة، فبالتالي كل الحكاية in but for without بييجي وراهم شبه الجملة noun ing، بس خُد بالك معناهم بينفي الجملة تقدر تقول بيساوي unless، بس unless الفرق بينها وبين but for without إيه بقى؟ unless without but for الفرق بينهم إيه؟ إن unless وراها جملة، لكن but for without وراها شبه الجملة. تعالَ نشوف الفرق كده بين الجملتين دول. تعالَ نشوف الفرق بين الجملتين دول. if it weren't for your help if it hadn't been for your help. إيه الجملتين دول معناهم إيه؟ الجملتين دول معناهم لولا مساعدتك، لولا مساعدتك، نفس الجملتين نفس المعنى، بس لاحظنا إيه هنا بُص هنا weren't وهنا hadn't been for طبعًا. weren't for وhadn't been for. إيه الفرق؟ الفرق هنا were ماضي وhadn't been ده ماضي تام، ده ماضي بسيط وده ماضي تام. إذًا إيه؟ if الأولى دي أو اللي هي but for without دي حالة كام تعتبر؟ حالة كام؟ ركّز معايا كده. الأولى حالة تانية ليه؟ لإن هنا في ماضي بسيط وهنا في would ومصدر. طب اللي بعدها hadn't been أيوه حالة تالتة الله ينور عليك. يبقى الناحية التانية would have تصريف تالت، عشان كده دي حالة تالتة would have تصريف تالت. يبقى الجملتين بيقولوا إيه if it weren't for your help I would fail، لولا مساعدتك أنا كنت هاسقط. والتانية بتقول إيه if it hadn't been for your help I would have failed برضه كنت هاسقط. بس دي حالة تانية ودي حالة تالتة عشان إيه السبب؟ السبب إن الجملة الأولى weren't ماضي بسيط والجملة التانية hadn't been for ماضي تام، عشان كده الجزء التاني كانت would have تصريف تالت عشان تبقى حالة تالتة. يبقى دي حالة تانية ودي حالة تالتة، والاتنين تعتبر بيساوي مين، بيساوي مين بيساوي but for وكمان without لولا وبدون، عشان بيعملوا إيه في الجملة بينفوها. حالة تانية ودي حالة إيه زي ما قُلنا حالة تالتة. وبكده نكون خلّصنا كل حالات if، وإن شاء الله انتظروا فيديو جديد بحل على كل حالات if بتفاصيلها، وكل الامتحانات السابقة إن شاء الله بتاع ثانوية عامة.
وأشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.